قلبي خليني احترق حتى روحي. لا مستحيل لقطة. ديزل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم، شخباركم اعزاز وقزاز قلبي، ورجعت لكم مقطع جديد. طبعا مثل ما شفتوا بأول المقدمة حضرت لكم لقطات. وأما بخصوص هذا الشرح، أحد المتابعين طلب من عندي أشوفه على دقة عندي وشنو يدعم البوكو اكس 6 برو من دقة، وراح احكي لكم شنو الفرق بين النسخة الصفراء والسوداء. شوفوا هسه هاي عندي، شوفوا مكتوب عال فائقة HD، تمام. راح اشوفكم، راح انزل واصعد، شوفوا شلون تختفي. اصبروا، شوفوا انا راح انزل شلون تطلع هذيك اللي اريد الميزة وتختفي. لاحقوا اختفت، ماكو. هاي الميزة اللي تخليك تسوي المي شفافي، تخلي اللاعب يلمع على السلاح يلمع، تمام. هاي الميزة ما تدعم عندي اني، انه مو تدعم بس جهازي ما يخليها، يوخرها على السريع، لان جهازي مو المواصفات اللي اريدها. النسخة الصفراء احسن من النسخة مالتي، هم يقولون كلهن نفس النسخ، بس انه صفراء سوداء. لا بالعكس، النسخة الاساسية هي الصفراء، السحب عليها هي الزينة والاحسن من النسخة السوداء اللي عندي، تمام. حلو. وجهازي جت بهاي الفترة هسه هاي الأخيرة فرمت الجهاز، تورطت على عمري من الجوجل، ما عاد ينزل ألعاب قديمة، تمام، بس الألعاب الحديثة من الجوجل، الألعاب القديمة ما عاد ينزلها. الشغلة الثانية التيك توك، إذا حول جي لغة الجهاز إنجليزي، التيك توك بعد ما يبث عندي، مجرد ربع ساعة يفصل البث، تمام، ومرات كل ثواني يفصل. فهذا العيب الثاني اللي بيه. وقبل هاي اللحظات الأخيرة وبهاي الفترة الأخيرة قاعد أموت موتات مفاجئة و drop frame. أترككم المقطع مشاهدة ممتعة، تحياتي لكم، لا تنسون من اللايك والمتابعة والمشاركة. في أمان الله. وأكو شغلة أريد أنوه عليها لأن نسيت صدق أريد أذكرها بالمقطع الجاي إن شاء الله. راح أشوفكم الموتات المفاجئة والهبوط ال frame. شوف إيش قد أرمي أريد ينطخ اللاعب ما عاد ينطخ بصفي وما يموت همين، الأربع كلات والخمس كلات تجي صدفة، مو وبس يفتر اللاعب أنا متت انتهى. هذا بلا يجيني واحد راسه مربع ويقول والله ماكو في مال الله. هو بيلعب كده. شنو هاي؟ اسرع quick بالتاريخ، تحدى يوتيوبر يسوي مثلي، اتحدى يوتيوبر مثلي يسويها. شلون ضربتكم كسروا بسرعه وجبتوه؟ يا يما ترجع. ايش اللعبة الجاية بني ذاك؟ صاناته شنو شعبت تلعب؟ شو التسمية هاي؟ عشر صاناته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. العين زهراء، يا هلا. هلا يا ورد، اشكرك. شلونك، شو اخبارك؟ لا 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 لا، هو هذا. ايه كفو كفو. حلو حلو. يلا. اقع خاطر وليك، اقع. اقع خاطر نبيك. ما يقع، شنو هذا؟ لك ماكو هيج. شفت ايش قبل ما اسوي؟ شنو هذا؟ على قلبه. نعم، اذا متفرع مالك من طقني هذا غدرني. يا ليت الشباب يعود يوما. ارجع للوبي يلا. شو بخرهم؟ يا squad وحش وياي. شنو بالسيارة؟ Marked a vehicle. سعيد. نرجع للوبي يلا. Get in the car. لا لا، push push. شنو هذا؟ هذا شو يسوي؟ معليش نفرع مالتك خوش. سلامتك من ذنوب عيني، سلامتك. ياسمين ما تردين ابوي، ايش فيك؟ شطلو شطلو ابوي شطلو. ما يقع ابو الدبير. يقع يقع لحيت ترى كثير. شو هذا ابو الدبس من يقع؟ حبيته. عمي لا تواجه ابو نجوم ال sniper رجاء، لا احد يواجه ابو نجوم ال sniper. تخيل الله الشرسة انا بدون كلمة وحش، ايش سويت بيهم؟ شلون جبت هيك جيبه هاي؟ قاعد يسوي هذا؟ شلون لبس قدامي، لبس وراي، لبس وراي. ولا لبس ولا لبس. شوفوه يا شرس. لا انا ما غيرت اللغه، ما غيرت اللغه، صار عندي مشكله باللغه. لا صار ضيع. كفو حب لا من ابو الويل ولا محزنون. بس لبس انا عندي اللبس صار يضيع. ابو شطيب عندي اللبس لم يضيع. انا غيرت اللغه دمرتني. يعني رجعت على العربي ما عاد اللعب بيه. ابو خليني احترم لك روحي. اشنو نايم؟ استغفر الله. زين وياي لا مستحيل لقطة. يما اللقطة، يما بويا اللقطة، بويا عم اسرع. ديزل ديلر ديزل من لقطة التكبيسات. ابلع.